الحصه ديال اليوم عندنا المونطروميتر غادي ستادير لي زونطروميتر لي كاطو كلاس اللي تيستخدموا في هاد ليمون هاد ليمون اللي كيتسموا 3 دي يعني 3 ديمونسيون ثلاثه الابعاد. اذا بطبيعه الحال بالنسبه لهاد المول هذا ديما تيكون المونتاج يعني الطريقه باش نعمروا هذا المول هذا تكون مقلوبه، يعني البسكوي هو اللي الفوق ولا كريميه اللي تحت. هنا عندنا هذا المول هذا وعندنا مول اخر يعني الفيرسيون اخرى هي هذه. اذا اول حاجه عندنا البسكوي مازارا. هذا البسكوي هذا فيه 200 غرام ديال اللوز كونكاسي، لوز عادي خضر، 120 غرام ديال السنيده، 200 غرام ديال السكر كلاصي، 60 غرام ديال الطحين. اذا اول حاجه اش غادي نديرو هو اننا غادي نميلونجيو اللوز مع السكر كلاصي مع الطحين، غادي نخلطوهم في هاد لاباسين هادي. اذا اللوز ما نغربلوش، السكر كلاصي الطحين غنغربلوه في نفس الوقت. غادي نمونطيو المورين، غادي نمونطيو المورين وغنزيدو السكر شويه شويه. هنا ديال الطبيعة عندنا 6 ديال الطبيعة، 200 غرام ديال اللوز، 200 غرام سكر كلاصي، 60 غرام ديال الطحين، 20 غرام ديال السنيده. السكر غنبداو نزيدوه بشويه بشويه حتى يتمونطا المورين ديليكاتمون. بالنسبه لهاد البسكوي بطبيعة الحال هاد المازانا هذا هو اللي تيعمرو به لي بريباراسيون اللي فيهم لاباط دامون او لي بياس مونطي د لاباط دامون. البسكوي اللي تيكون فيه اللوز كثير وتيكون اللوز بحال هكا تيبقى باين. اذا غنزيدو كوبايه ثانيه ديال السكر، اذا نتابع لو ميلونج. تنميلونجي قلنا 200 غرام ديال اللوز، 200 غرام سكر كلاصي و 60 غرام ديال الطحين هنايا. وهنايا المورين كاع هو تيتمونطا وغادي نميلونجيو شي لتحت للفوق. بالنسبه لهذا البسكوي هذا تيجي شويه الورقه ديالو تيجي شويه ثقيله، واضح يعني تيجي شويه ثقيله يعني تيوزن. انا كاين دي بسكوي اللي تيوزنوش بحال الصنفارين. اذا المورين كاع هو تيتمونطا بدا تيتمونطا هنا. يفوا يعطينا كيما قلنا لو باك ما يطلعش بزاف المورين، يفوا يعطينا لو باك المنقار صافي كنحبسو. اذا نتابع هو لاطراس ديال الفول بدا كيبان هنا، يعني المورين راه قريب يتمونطا قريب يوجد. غادي نحطوه بشويه وغادي نزيدو عليه لي فيكول، ميلونجي من تحت للفوق. من بعد غادي ناخدو لي بلاك طاوات وغادي ندريسيو سباشي غادي ندريسي. نطيبو في 160 مدة 15 دقيقة، ومن بعد ندوزو للمرحلة الثانية. ثاني حاجة غادي ندوزو لاباري. بالنسبة لاباري عندنا فيها هنايا 200 غرام ديال لاكريم، 250 غرام ديال الشوكولا اولي شوكولات بالحليب، 6 ديال الصفر البيض، 150 غرام سنيده، 6 ورقات جيلاتين و 800 غرام ديال لاكريم. اذا اول حاجه غادي نمونطيو لاكريم هي الاولى ونخدموا الصفر البيض مع السنيده، هذه تتسمى بفهوى لاكتي، واضح. اذا اول حاجه غتمونطا لاكريم وغنطلعوا الصفر البيض والسنيده. اذا اول حاجه ندير السنيده مع الصفر البيض وغادي نمونطي. هنا تتسمى بلونشير، تنضرب الصفر البيض باش تذوب مع السنيده ويتغير لهم لا تكستور اللي هو الشكل ويوليو بطبيعة الحال بلون كاسي. بالنسبه للشوكولا عندك جوج احتمالات، تقدر تذوبو ولا ما تذوبوش. حيت عندنا كونتيتي صغيره ديال الكريم انجليز غنذوبوه فوالا، وغنديرو لاكريم تسخن بوحدها كتكون. ديما الجيلاتين غبره كندير له هو 6 الماء، مثلا عندي 10 غرام كندير لها 60 غرام ديال الماء دابا. الفيس غادي نخوي لاكريم على هاد لاراس وغادي نرد كلشي هنايا وغادي نحرك السباتيل
غادي نحرك على شكل 8. هنا غادي نحيد الفول وغادي نحرك هادي بلا سباسيون اونفوا ديال الخشب. غادي نحرك على هاد الشكل هذا شاف، غنحرك على شكل 8 تقريبا واحد دقيقة 20 ثانية الحركة ماشي بزاف. حاول العافية تكون مهيلة باش ما يتحركش قلبي. خاص هاد الخليط يوصل ل 85 درجة تما على نار. إذا انتبه لا كريماية كيفاش تمونطات باقا شوية خاص لا كريمة تمونطات غادي نزيدو واحد شوية. ها هي لا تيكستور ديال لا كريم غادي نخليوها دو كوتي. إذا انتبه هنايا لا كريم اونغليز ها هي غادي ناخدو لا سباتو تما تيقول لك لا كريم اونغليز لا كريم خاصها تنابي لا سباتو هي تغطيها بحال هكا واحد لاكوش رقيقة ملي تندوز الصبعين لي دو كوتي ما تتلاقاوش. واضح هذه هي لا كريم نابي لا سباتو. من بعد اش غادي نديرو غادي ناخدو بطبيعة الحال هاد لا كريم اونغليز غادي نخويوها على الشوكولا ونحركو كاملة. الشوكولا اولي اللي درنا بان ماري هنا اختياري. إذا عندك ميكسور بلونجر ممكن تميكسي. هاد المسألة اختيارية. ما عندكش ميكسور بلونجر ماشي مشكل يعني ما تميكسيش. هنا تتميكسي باش تحصل على واحد التجانس. غادي نزيدو الجيلاتين وعاد نميكسيو لا ماس كامل. هنا عندنا 6 الوريقات الجيلاتين. غادي نميكسيو وغادي نجيبو الشينوا باش نصفيو نباسيو. هنايا باش نصفيو باش الا كانت الدراع حيدات دابا غادي ناخدو الشينوا وغادي نصفيو لا ماس كامل باش نحيدو لي كران. هذا هو الكريمه اونغليزي الجيلاتين تسمى الكريمر. عاد نميلونجيو مع لا كريم فويتي. هنا لا كريم خاصها تكون بارده وهذا خاصو يكون دافي ما يكونش سخون. اذا كان سخون غيطيح لنا لا كريم يعني لا طومبيراتور ديالو درجه الحراره ديالو تكون بارده. نبردو شويه. هذا يدار في الثلاجه. درنا نحركوه هنا شويه حتى يهبط الحراره. خاصو يهبط حتى 34 30 درجه. هذا الخليط هذا عاد نميلونجي مع لا كريم. فوالا وملي تميلونجي تبغي تخلط مع لا كريم ما تخلطش بالفوي. علاش؟ لان غتزيد تطلع لا كريم تتخلطها بلا ماغي فيلي خيط شويه بشويه. ومن بعد ندوزو للمرحله ديال المونتاج. إذا غادي يخوي عليا فيلي خيط ونبدا نميلونجي من تحت للفوق. اذا انتبه لاباراي كيما تنقولوا لي لاباراي باش تعرفها مزيانه ما خاصش يكون فيها لي كران ما يكونش فيها الحبيبات. صماش تكون واحد لاباراي تكون ليس رطبه وما فيهاش لي كران. تنتبه على هذا الشكل هذا واضح حتى تكون بريه. اذا هذه هي البافاغوا. من بعد غندوزو دابا المونتاج. اول حاجه غادي نموليو البسكويت. لحقاش عندنا السيليكون غنقلب الموس باش ما يقطعش ليا السيليكون.
هنا هما دو زافيس ديال البسكوي. غادي ناخدو الثاني نديرو نقطع فيه السيركل. دابا غادي ندوزو للمونتاج. غادي ناخدو سباتو كودي. نتابع غادي نفيرسي لاباراي هي الاولى وغادي ناخد اون كويير ملقا وغادي نيطالي هنا لتحت كامل وعاد لي باغوا جناب واضح. غادي نيطالي وعاد نطابوطي يعني نضرب المول مع البوست دو طرافاي باش يتقادي باش ما يبقاش ليا الفوق عاد الهواء. نتابع غادي ندير نفس العمليه نتابع باش ما يبقاوش ليا شي فراغ لداخل. ناخدو بطبيعة الحال كوش كروكون عاد نديرو البسكوي ديك لاكوش كروكون فلومبواز. دابا غادي نحاولو نهزو هاد لاكوش كروكون. ماشي ومن بعد عاد نحطو البسكوي. غنحاول نطلع شويه ديال لاكريم ما بين الفيتين باش يلصق. عاد نحط البسكوي ديالي باش يجي لداخل. نقص واحد شويه ماشي على هاد الشكل هذا. غادي ندوزو للمول الثاني غنعمروه بنفس الطريقه حتى هو. هاد الخطره غنديرو دو كوش. غادي نخوي غير النص ديال لاباراي هنا وغندير البسكوي لداخل وعاد ندير البسكوي من الفوق. هنا يكون عندنا دو بسكوي غادي نطابوطي عاوتاني ماشي. On va faire la crème. عاوتاني غنزيدو لا كريم الكوش الثاني وعاد نديرو البسكوي الثاني. درنا فيها بسكوي واحد وحده فيها درنا فيها دو بسكوي جوج ديال لي بسكوي. ما عندناش هنايا سيركل كاري. هذا الكوكون بنوا د كوكو بالكوك صافي. كنا نحاولوا نجيبوا هاد لي كوتي هنا ومن بعد عاد ناخذوا البسكوي ثاني اللي غيجي الفوق هنا ونبريسي ليجيرمون صافي واضح. هنا شنو خاصنا نديرو؟ غادي نخليوه 24 ساعه في كونجيلاتور. خاصو تيجي مزيان لان هاد لي مول 3 دي باش يعطيك الموتيف خاص الكونجيلاسيون تكون مزيانه صافي. ومن بعد عاد ندوزو باش غادي نديرو لا فينيسيون صوص بيستولي. شنو هي صوص بيستولي؟ هي عندنا 200 غرام ديال الشوكولا اوري شوكولاته الحليب او شوكولا نوار شوكولاته كحل او شوكولا بلون سبيسيال او ريش ستادير كوفرتور وتزيد عليه نفس الكميه ديال زبده الكاكاو بير كاكاو. 200 غرام ديال الشوكولات 200 غرام بير كاكاو 200 غرام شوكولا نوار بير كاكاو 200 غرام ديال الشوكولا اولي 200 غرام ديال بير كاكاو و 200 غرام بلون. تديرها في البيستولي تتصفيها وتضربها بالبيستولي بطبيعه الحال لان باش يبان الموتيف. الا درتي كلاصاج ما غيبانلكش الزواقه ديال هذا المول هذا. هاي صافي. المرحله الاخيره هي المرحله ديال لا فينيسيون. بالنسبه للونطرومي غادي نفينيو بطبيعه الحال بصوص بيستولي. هاد لاصوص بيستولي اللي تنديرو فيها بير كاكاو زبده ديال الكاكاو وتنديرو فيها الشوكولا ميم كونتيتي نفس الكميه ديال الزبده ديال مثلا عندي 200 غرام ديال زبده الكاكاو غندير 200 غرام ديال الشوكولا. شوكولا نوار او بلون او اولي شوكولاته الحليب شوكولاته الحليب او شوكولاته اسود
تيكون سبيسيال زعما. الطريقه هو اننا غادي ندوبو بور كاكاو وغادي ندوبو الشوكولا وغنميلونجيوهم نخلطوهم بجوج. بغيتي تميكسيهم ممكن تميكسيهم يعني تميكسيهم ميكسور بلونجور وغادي نصفيوهم عاد نديروهم في البيستولي واضح. غنديروهم في هاد البوتاي بيستولي وغادي نضربو بهم لي زونطرومي اللي ديجا خليناهم 24 ساعه تكونجلا واضح يعني يجبدو مزيان. ومن بعد غادي ندوزو لاصوص بيستولي. هاد لاباري تسمى صوص بيستولي لان هذا هو البيستولي اللي تدار فيه سماش تيخدم بحال هكا وكنضربو بطبيعه الحال. اللي مهم هو ان البيستولي كل ما نخدمو به هاد القرعه عمرنا بلا سخون وديجاجينا داك يعني لا تكون شي وسخ ولا شي حاجه في البيستولي باش يخدم لينا مزيان. غنذوبو فيها بالكاكاو فماي وحده غادي نذوبو فيها شوكولا فماي واضح. عاد نميلونجيو لي دو جوج واضح. لونطرومي اللي عندك وعلى حسب النوع اللي بغيتي دير. مثلا كنلعب شي اونطرومي ديال اونو في الوي ولا شي حاجه غادي نديرها بالشوكولا تتولي الشكل ديالها بحال الزبده يعني بحال ماتيير كلاس فهمت. غادي نزيدو بور كاكاو على لاماس ديال الشوكولا. من بعد ما ذوبنا الشوكولا غنزيدو بور كاكاو غنميلونجيوهم بجوج على فوا. هنا بغيتي تميكسي غادي نميكسيو ونباسيو نصفيو فهمت. الا كان شي كرام ولا شي حاجه ومن بعد بطبيعه الحال ندوزو البيستولي. لا في الطامي باش نحيدو حتى الا كان شي حبيبات صغار كريمو نحيدو هو هاك. بالنسبه للفراي غادي نحاولو بطبيعه الحال نحاولو ما تكونش سخونه بزاف نحاولو نبردوها شويه عاد نديروها هنايا. غادي نديرو غادي نجبدو الكونطرا نحطوهم في البلايص فين غادي نبريزونطيوهم وعاد نديرو لهم بطبيعة الحال واحد ديكوراسيون ديال لاباج.
مارش. اذا هادي ريزولتا فينال ديال لونطرومي ديالنا. لونطرومي 3 دي عندنا دو فيرسيون، خدمنا بجوج شكالات، خدمنا بيسبي مازانا، خدمنا بلاباراي كلشي كروكون، وبطبيعة الحال صوص بيستولي صافي.